وما من ضال نور قلوبنا، واليوم عقبان واسعارنا كذا. رمضان رمضان نقلوب قلوبنا، واليوم عقبان واسعارنا كذا. في عجمان موجودين بالضبط مركز سي فلاش، المكان مرة ما مغوى، في عجمان مقابل جوازات، واسعار طيبة بمناسبة شهر رمضان الفضيل، وخلكم متابعين. رمضان رمضان قلوبنا، واليوم في عجمان واسعارنا كذا. نعم. خطيب دلال رمضان؟ رمضان يبدلال؟ رمضان يبقى صلاة، رمضان يبقى عبادة، ما يبدلال. صلاة وعبادة، لكن زين يا اخوي تزين. شوف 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 هالدلال، شوف هالفخامة، شوف هالترتيب. نعم. عاد ازيدك من شعر بيت، اباك تشوف الاسعار. على 9 دراهم و99 فلس. كم؟ 9 دراهم و99 فلس. يا سلام سلم. وتنقى واختار، شوف انواع واشكال. وان بغيت اللي تحت تشوف على من 30 درهم على 9 دراهم 99 فلس. دلال وحده. على 10 دراهم 99 فلس، على 10 دراهم 99. وتنقى واختار من هالصف على. تعالوا تعالوا هنا تعالوا. من 45 لطال عمرك 15 درهم. اشكال وانواع. يا سلام سلم. يا شوف. تعال ودروا تعال معي هنا. ها نقد من 45 على 19، ومن 65 على 24. شوف الدلال، ها شفته على 19. سلام سلم. شوف هذه الدله، شوف الفخامة، هذا طول بعمرك تيك دلتين، سابقا كان على 150، حاليا على 69، حق القهوة وحق الشاهي. بغيتها للشاهي شاهي، وبغيتها للقهوة قهوة. وهذه الاشكال الموجودة. تعال يا فهد، تعال، دلالهم غاويه غاويات، والحريم يحبن دلال ويحبن القدور، سبحان الله. انت الغاوي يا ابو علي. ان ينهى المحل انا اقول بنعشن. ها شوف، ها بغيت الخضر هذا طقم، بغيت هالورديات طقم، بغيت هذا نفسه. شوف عكم، اول كان 150 درهم، على 59، 59 طقم دلتين، وغاويات دلالهم. يا سلام سلام. شوف الاشكال، شوف الالوان الموجودة. يا جماعة أي صورة بنزلها ليكم سووا عليها capture، عشان يوم تجي المحل طول بعمرك تراول العامل قول لي وداني عند هالدلال، وداني عند هالصحون، ويوديك سيدا، لأنه ما شاء الله المحل كبير. فالصورة اللي بنزلها لكم سووا عليها capture عشان أسهل عليكم الموضوع يوم تجي المحل. ويا مرحبا بكم في سي فلاش. تعال فهد، شوف أول مرة أشوف دلة ملبسة جاكيت. ها جاكيت والله. ها تبى تخوز عنها الجاكيت خوذه. شوف شوف الدلال الموجودة، أنواع وأشكال، كم بصوركم كلها عليها تخفيضها وأسعار طيبة. تعال العين ليها النظر، شوف الدلال اشكال وانواع وال design طيب. سعره قبل تندر بكم؟ ب 180، الحين تندر بكم؟ 79. يا سلام. ايك طقم دلتين، اختار طال عمرك، شوف الاشكال الموجودة، ان بغيت للقهوة وللشاهي، هذه الاشكال موجودة. يا سلام. الحجم الصغير طال عمرك من 199 على 55. يا سلام سلام. هذا طقم دلتين، انك طقم دلتين. وشوف من محبين الطبخ في رمضان اللي يسوي البسكوت واللي يسوي ما اعرف شو، عليكم هذا الشيء. ها شوفوا من 10 دراهم الحين ب5 دراهم. تعال عليك، تعال شوف طول بعمرك، هذا كواب الشاهي، شوف الاسعار، انك 6 حبات كرتون على 5 دراهم 99 فلس. ويا مرحبا بكم في سي فلاش. يا سلام سلم يا علي. شوف الاكواب هذه اللي بغيت حق الفيمتو حق التان، شوف قبل كان 18 الحين 9 دراهم، 6 حبات، 6 حبات وعليك ما تضيع. شوف طال عمرك، شايف هذه ان بغيت تخليها حق السنافر، ان بغيت حق الجيلي، حق نعم. الكراميلا، 6 حبات، شوف على كم؟ على 10 دراهم 55 فلس. هاي وش بيض الديناصور؟ ما بيض الديناصور هذه، وش في رمضان، في رمضان الخواشيق وش يستوي؟ والله يشحوهن وصلن الدروازه. يا ساتر. شوف سي فلاش، بدال ما يتنشح الخواشيق طول بعمرك خذ لك هذه وسكر عليها خواشيق وسك عليها. عاد شوف السعر من 200 درهم تو على 109 دراهم. يا سلام سلم. شوف طول عمرك هذه خاصة حق التيشو، حق التيشو. شوف غفنا زين. يا سلام. شوف السعر على 29 درهم. هنا طال عمرك يجي لك 6 فنايين على كم؟ على 28 درهم. يا سلام سلم. عاد شوف هنا، شوف طقم. هذا يجي لك 6 ملال حق الجلي طقم. شوف السعر على كم؟ على 10 دراهم. هاي وياهم بعد وراهم. يا سلام سلم. 6 ملال زايد هاي على 10 دراهم 95 فلس. سلام سلم. شوف طول بعمرك هذه السلة تصلح حق الفواكه، شو السعر؟ من 18 حاليا على 9 دراهم 95 فلس. وهنا طول بعمرك شوف هذا كذلك يصلح للفواكه، شوف السعر على 7 دراهم 99 فلس. يا سلام سلم. هذا ويش؟ هذا حق الجيلي له؟ هذا ينك 6 ملال. 6 ملال مع هذه الملة الكبيرة على 29 درهم. 29 درهم. يا سلام يا سلام. هذا بغيت تحط فيها تمر. يستوي، لكن ما عندنا احنا شبابنا ما يسدهم غير ملة الكبر. زين بغيت تحط فستق، بغيت تحط اي شيء، 6 حبات شوف بكم؟ 18 درهم. على 18 درهم. اليوم بعجمان واسعارنا كده، شوف كما ما شايف، بغيت للجلي، بغيت اي شيء، للايس كريم، كل شيء. ها 6 حبات على كم؟ على 5 دراهم 99 فلس. ها كما ما شايف بعد الاطرس، ها كما ما شايف 6 حبات على كم؟ 6 دراهم 99 فلس. ها كما ما شايف بعد الجلي، ها وكما ما شايف. ها ان بغيت هذه الملال، شوف طول بعمرك انك 6 حبات على 6 دراهم 99 فلس. ها كما ما شايف هالطوس، ها بعد شوف. ان بغيت بعد هذه الملال، شوف 6 حبات على كم؟ على 7 دراهم 99 فلس. كما ما شايف بعد الكراميل على كم؟ على 12 من 12 ل 7 دراهم 99. يا سلام سلام. بغيت تخقق قدام خطارك في رمضان ما لك غير هاليله، اشكال والوان. يا سلام. بغيت دايري شيء، بغيت هذا دايري، هذا مثلث، شوف كم؟ من 50 درهم 29 درهم. على 29 درهم، هذا حق البوفيه. يا سلام سلم. هذا ال design مال الشوربة من 90 درهم تندرهم كم؟ ب 55 درهم. تجيك طال عمرك هذا الطقم 6 حبات 6 ملات، زايد طول بعمرك هاي الطاسه اللي تخلى فيها الشوربة، السعر على 55 درهم، زايد هذا الخواشي. نعم. ويا مرحبا بكم سي فلاش. قرارات طقم واحد تندل على كم؟ على 20 درهم، يعني هذا على كم؟ 20 درهم. تعال يا علي هنا، تعال تعال شوف طال عمرك، شوف الحضارات عندهم انواع واشكال والاسعار متفاوتة. عندك هاي الثلاث حرارات، شوف السعر من 99 حاليا على 79. هاي الثلاث حرارات طقم ينك، شوف الاسعار على 55 وانواع واشكال من الحرارات. تعال هنا تعال شوف، هذا قسم كامل خاص بالحرارات. شوف على كم؟ على 49 درهم. ها كما ما شايف من 180 على 79، كما ما شايف من 160 على كم؟ على 74. انواع واشكال من الحرارات واسعار متفاوتة يا اخواني. شوف ما شاء الله الديزاينات، تنقى واختار طال عمرك، هذا قسم كامل خاص بالحرارات. اكيد. رمضان رمضان نور قلوبنا، واليوم في عجمان واسعارنا كذا. هذا طولنا بعمركم قسم كامل سي فلاش خاص، طولنا بعمركم فوانيس رمضان، الفوانيس عندهم انواع واشكال مثل ما جاتك، تنقى واختار الفانوس اللي بخاطرك وباسعار طيبة. ويا مرحبا بكم في وين؟ بعجمان. حي بالعربون. وبغيت حق السلطة يا فهد، شوف السعر من 59 على 39. وبغيت حق البسبوسه يا فهد، يا سلام، شوف السعر على 23. ونياتك خليه النحل يا فهد، شوف السعر على 19 درهم. اشكال وانواع يا فهد، على 14 درهم. ما عليك غير تزورهم لك بياض الويل. يا سلام سلم. وهنا الجماعة يا الربع عندهم تصفية، شوف طول بعمرك على الخواشيق على 19 درهم، على 9 دراهم 99 فلس، على 10 دراهم، على 9 دراهم، على 14 درهم. هذا القسم كامل عليه تصفية. ويا مرحبا بكم في وين؟ بعجمان. اعطونا حق الليلة ولا بنذبح صخيله على قولة الريال. بعد موجودات عندهم. يا سلام سلام. هذا ملابس القرقيعه. نعم. ان بغيت للبنوتات، ان بغيت للاولاد، هالكنادير والله موجودة في سي فلاش وباسعار طيبة. ما تعرف تسوي اعلان ولا نسرق. حق الحريم يا ابوي داخل ما شوف كل شيء موجود عندهم.